الا شارجيتي ال batterie ديال الطوموبيله ديالك بهذا النوع ديال les transfos، ودع ال batterie ديال الطوموبيله ديالك. بزاف ديال الناس كيشريو هذا النوع ديال les transfos بحال هذا دابا اللي كتشوفوا في الصوره، كيشريوه كيلقى 220 هنايا كيعطيه 220، وكيلقى 12 فولت هنايا وكيخرج جوج كابليات وكيعطي ال batterie ديال الطوموبيله وكيودع ال batterie ديالو. الاخوان الله يجازيكم بالخير، بارطاجيو هذا la vidéo باش هذا la vidéo يوصل لناس اخرين باش حتى هما يستافدوا. ما تنساوش تفعلوا ذاك الجرس باش يبقى يوصلكم الجديد، كثروا في les likes و les commentaires، حتى الصفحة ديالي ديروا متابعه باش يبقى يوصلكم الجديد. غادي نبدا. السلام عليكم الاخوان، معكم مغلي. حذري الاخوان من هذا النوع ديال les transfos، هذا النوع او هذا النوع اللي كتشوفوا دابا في الصورة. الا لقيتوا هذا النوع ما تشارجيوش به نهائيا البطارية ديال السياره، راه الا شارجيتو به ال batterie ديال الطوموبيله راه غادي يموت في البلاص، ال batterie غادي يموت في البلاص. الاخوان كما كتشوفوا معايا انا في هذا النوع ديال les transfos، الناس كيركزوا على 12 فولت، يعني كيشوفوا 12 فولت كيقولوا هذا راه غادي نقدروا نشارجيو به ال batterie ديال الطوموبيله، كيجروا هاد جوج كابليات اللي فيهم 12 فولت كيبرونشيوهم في البطارية ديال السيارة ومن بعد باي باي ال batterie ديال الطوموبيله. الاخوان كما كتشوفوا معايا هنايا هاد transfo عنده شروط، يعني اي حاجة اي récepteur اللي كان نعطيو له الضوء يعني عنده شروط ديالو. كما كتشوفوا هنا كاين ال U1، ال U1 يعني البوبينه الاولى ال première طلبت 220 فولت alternatif، يعني ال AC، ال AC هو ال courant alternatif يعني التيار المتردد. la fréquence كيبقى في 50 60 هرتز. هنايا البوبينه الزوجة اللي هي secondaire ال U2، كما كتشوفوا في ال U2 الضوء اللي عطانا هذا الضوء اللي عطانا هذا transfo 12 فولت. هذا هو الغلط الكبير، الناس كيلقاو 12 فولت وكيشارجيو بها ال batterie ديال الطوموبيله، هذا غلط. الا لقيتو 12 فولت في شي transfo بوحدها، يعني 12 فولت بوحدها 12 V، ما تشريوش هاد transfo. الا لقيتو 12 فولت، 12 فولت وحدها هاد الموجه كما كتشوفوا، ما تشريوش هاد ال transfo. والا لقيتو 12 فولت وحدها ال AC، ال AC، ما تشريوش هاد transfo، راه غادي يدمر ال batterie ديال الطوموبيله. اش من نوع اللي نشريو؟ كما كتشوفوا الاخوان في الصورة هذا هو النوع ديال les transfos اللي كيشارجي ال batterie ديال السيارات DC، DC le courant continu. كما كتشوفوا هنا الاخوان، الا لقيتوا هذا النوع ديال les chargeurs عنده شروط حتى هو، قال لك la tension اللي يخدم بها من 100 حتى ل 240 فولت موجه، هذه واخا لقيتوها ماشي مشكل، يعني هذه la tension اللي يخدم بها ال chargeur. la fréquence كيبقى في 50 60 هرتز. le courant اللي كي absorber هذا ال chargeur 0.8 ampère max، يعني ما غاديش يديباسيها. La tension اللي غيعطيني، يعني ال voltage اللي غيعطيني هاد transfo، الا لقيت ها هي 12 فولت وحداها ماشي موجه ماشي ال AC لا DC، يعني هنا شنو كاين؟ كاين 12 فولت. الا لقيتو خط، الا لقيتو هاد الشرطة وحداها وتحتها ثلاثة الشرطات الصغار، شريو هاد النوع ديال ال transfo، راه غادي يشارجي ال batterie ديال الطوموبيله، هذا مزيان. ولكن كاين واحد الشرط اخر، هذا الشرط يعني ما غاديش ياثر على ال batterie ديال الطوموبيل، يعني مش ما غاديش يحرق ما غاديش يخسر ال batterie ديال الطوموبيل، وانما البطارية غادي تبدا في la charge. كما كتشوفوا هنايا كاين 12 فولت وكاين شرطه، كاين شرطه كبيرة وتحتها ثلاثة الشرطات، وكاين هنا جوج وحرف ال A، هذا كيعني le courant يعني l'ampérage. هذا الا شارجيتي به البطارية ديال السيارة ما غاديش يحرق البطارية او يقتلها، وانما البطارية غادي تجيب واحد 6 ايام ولا 7 ايام تشارج، يعني غادي تبقى هاد الجوج كتلقاو جوج A جوج امبير، خصكم تلقاو التيار هنا كبير، يعني خصكم تلقاو 5 6 7 8 10 15 وغير ذلك. المهم خص يكون le courant كبير، يعني هذا راه le courant، هذا الحرف ال A le courant l'ampérage، يعني هذا l'ampérage ال A. هذا النوع ديال le courant يعني DC، يعني DC. الا لقيتو ال plus وال moins، يعني البطارية ديال السياره، ال batterie ديال الطوموبيله راه فيه ال plus وال moins، يعني فيه زائد وناقص، خصنا زائد وناقص باش نشارجيو داك ال batterie. هذا فيه زائد وناقص. الا ما لقيتوش هاد زائد وناقص راه كتلقاو 12 فولت، وكتلقاو الا لقيتو هاد الشرطة الكبيرة وثلاثة الشرطات الصغار راه كيعني le courant continu، يعني التيار المستمر. فهمتوني الاخوان؟ بحال هذا دابا كما كتشوفوا بحالو، اذا كيبان لكم هذا الشيء، ها هي كاين 12 فولت، كاين شرطه هي كبيرة كما كتشوفوا، كتبان لكم شوية كاين شرطه كبيرة وتحتها ثلاثة الشرطات. le courant هذا قل من الاخر، هذا فيه 1.5 امبير، يعني هذا ماشي ديال ال batterie ديال الطوموبيله، يعني هذا راه ما غاديش يشارجي ال batterie ديال الطوموبيله، ما غاديش يضر ال batterie ديال الطوموبيله، وانما غادي تبقى في ال charge. كما كتشوفوا هنايا le courant يعني التيار قليل، يعني غير 2 امبير. هذا غير ديال l'ampli او ديال التلفازه، هذا بعدا ديال التلفازه 12 فولت، كل حاجة وال chargeur ديالها. ديال البطارية ديال السيارة هو هذا دابا اللي كتشوفوا في الصوره، يعني فيه ال plus وال moins. كما كتشوفوا الاخوان راه بالنسبة لهاد ال transfo اللي قلت لكم، يعني courant alternatif، هاد 12 فولت راه ما مصفياش. يعني بحال الا جبنا الماء فيه الوسخ وشربناه غادي يضرنا. هو بحال هكاك، يعني هاد 12 فولت اللي مازال ما مصفياش هنايا، يعني ديال ال AC ديال courant alternatif، راه مازال ما مصفياش. يعني الا شارجينا بها ال batterie ديال الطوموبيله غادي تموت في البلاصه، وحنا الا شربنا الماء موسخ غادي يضرنا ونموتوا. اما الا جبنا الماء وفوتناه في الفلتر، الا جبنا الماء وفوتناه في الفلتر وشربنا الماء filtré، يعني راه ما غاديش يضرنا نهائيا. بحال هاد les transfos، يعني هاد الضوء اللي كاين هنا مازال ما مفلتريش، هاد الضوء اللي كاين في هاد ال transfo مازال ما مصفاش، يعني خصو يتصفى. فين هو هذا اللي كتشوفوا فيه دابا؟ راه مصفي كما كتشوفوا معايا هنايا في هاد النوع ديال les transfos. هاد النوع ديال les transfos اللي كتشوفوا ها هو مصفي، كاين les condensateurs هنايا وكاين هاد les diodes كما كتشوفوا، هادو هما les diodes. الا بغينا نصفيو هاد الضوء هنايا اللي كاين هنا ديال ال AC، خصنا les diodes واحد الربعه بحال هادو، وخصنا les condensateurs. les condensateurs هما هادو microfarad. خصنا les diodes وخصنا les condensateurs. كما كتشوفوا هنا في هذا الضوء اللي كاين هنا راه مفلتري، يعني مدريسي، يعني مصفي. ها هي واحد الديود اللي كتشوفوها، ها هي بحال هذه، ها هي، وها هي وحده صغيرة هنايا في الوسط. وبالنسبه les condensateurs هما هادو، ها هما كما كتشوفوا، هادو هما les condensateurs. هاد ال courant continu كاين في les chargeurs ديال التليفونات، كاين في البطاريات ديال السيارات، التلفازات، كلشي électronique كيخدم بال courant continu، كلشي électronique كيخدم بال courant continu. شكرا لكم الاخوان، ما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو باش يوصل ناس اخرين باش حتى هما يستافدوا. كثرونا في les likes و les commentaires، ما تنساوش تفعلوا ذاك الجرس، وحتى الصفحة ديالي ديروا متابعه باش اي فيديو لحتو يبقى يوصلكم. كان معكم مغني Electrical وشكرا لكم.